heard you paint houses. مرة. لا لازم. كم بيت صبغتي؟ صبغت واجد والله مع فرانك. رحلة حلوة. جميلة جدا. نبدأ أول شيء عن سكورسيزي بحد ذاتها كقصة ملهمة. مشاهدة سكورسيزي في هذا العمر وكمية الأفلام اللي سواها وتشوف الفيلم هذا بإيقاعه، صراحة أنا كصانع أفلام أنبسط أنه يعني هذا الفيلم والنوعية هذه من الأفلام لسه موجودة. تاريخ سكورسيزي مع نفس المجموعة اللي مثلت معاه تاريخ يعني يدرس، وهذا كصناع أفلام أن نشوف ذا الفيلم كان من الأشياء اللي يعني انتظرها من سنين، خصوصا على عمر 77 سنة ولا زال يقدم الآن أطول فيلم في الكارير حقته بأطول عدد الأيام تصوير. 108 أيام. 108 أيام تصوير تقريبا. مو شيء بسيط، أنت تحتاج يعني لياقة ودأب أنك تضبط الإيقاع وغيره. اللي أحبه في مارتن سكورسيزي أنك أنت ما تقدر تتوقع شيء، تبعاً للقصة بيطوع أدواته كلها، يشبه العمر، حالة العمر اللي هو فيها الآن المخرج، ولذلك هي جت ناضجة وفيها حالة التأمل هذه اللي دائماً تحصل للشخص في سنوات متقدمة من عمره. الافتتاحية كانت الدخول كذا الممرات كأنه ممرات الحياة إلى أن تنتهي للشخص وهو هنا قاعد يشوف حياته قدامه، وفعلا نبدأ نشوفها معه. وش أكثر شيء شدك في القصة؟ برضو مثل ما تفضلت هنا نقطة أيضا الزمن في الفيلم والتداخل الأزمان، تداخل القصص. هذه عادة في الأفلام عادة تحسها ممكن تشتت أو تبعد عن القصة، لكن في هذا الفيلم كانت مرسومة. كنت تدخل وتعرف مثلا الامتداد، ولما نرجع ما في لحظة في تشتيت، ما في لحظة فيها ما فهمت الزمن أو ما فهمت الشيء هذا. بس هو أيضا أنه حياة كاملة بأحداث كثيرة وأحداث سياسية مهمة وكان لها أثرها، ما تقدر تختصرها كثير، لأنك لو اختصرتها بشكل كبير أثرت على هالإيقاع التأملي نفسه. وهذه جرأة أيضاً من المخرج أنه هو يتبع هذا، مع أنه عارف أن إحنا في زمن الأشياء فيه سريعة عادة، وننتظر أن إحنا بسرعة نسمع الأشياء ونشوفها. 10 ثواني قولي لي عندك. مو شيء سهل أبد في السوشيال ميديا وغيره، فهذا أثر حتى على سلوكياتنا كمشاهدين. صحيح. الصمت بحد ذاته لغة. أحتاج أريح، أشوف الصمت، أسمعه، أشعر فيه. صح. الفيلم هذا أعطانا لحظات جميلة من هذا القبيل يعني. وهذا يوريك أنه مارتن سكورسيزي على الرغم من تقدمه، يعني على الرغم من الكارير الطويلة حقته، في عمر 77 سنة لا زال يأخذ ريسكس ولا زال يتحدى الجمهور بطريقة معينة في حكاية القصة، بطول الفيلم، بطريقة معالجة الشخصية، تعميق الشخصية في مشاهد كثيرة كان جدا واضح في الفيلم. يعني في كثير من المشاهد انك تشوف ان الهدف منه هل في شيء كان يقدم الاحداث الفيلم للامام، ما كان في كثير سوى ان انت قاعد تشوف عمق جديد في شخصيه فرانك. صراعه، تطوره في شخصيته، كيف انه مع الوقت اصبح متنمل اكثر كقاتل ماجور او كشخص عنيف، صار يتنمل اكثر طول الفيلم. فلو تلاحظ انه حتى حركه الكاميرا وحتى طريقه الكاتنج صارت فلات اكثر، انعكاسا لشخصيته. والفيلم مو سهل، يعني فيلم يحكي قصة على عقود من الزمن وكيف اختزل بعد العقود هذه في علاقة شخصيات، علاقة الولاء بين شخصية فرانك وشخصية جيمي هوفا، والتضارب وعلاقة الجلت اللي موجودة في الفيلم، وكيف خلى هذا الخط العلاقة اللي بين شخصياته هي اللي تربط الفيلم، معنى يتنقل. ويعني سكورسيزي هذه لعبته في خلط الفيلم، بس في روح الفيلم داخلية موجودة دائما بين علاقات الشخصيات. ويعني انك تشوفها في فيلم في 2019 صراحة وحشتني الافلام اللي زي كذا. يعني يحتاج 3 ساعات ونص اكيد انه يحتاج مع كل هالشخصيات وهالقصة هذه. كيف بنى الفيجوال ستوري تيلينج بناء على الشخصية نفسها، والعمل حقها تتعامل مع القتل على أنه عمل. كانت نفس حركة الكاميرا تترجم هذا الشيء بأنها بان بسيط، قطعات عادية ما فيها الكثير من الشغلات اللي كان معروف فيها مارتن سكورسيزي في أفلام سابقة، بس لأنه هو هذه الأنسب للشخصية نفسها. هذا اللي يعطي الحالة حقتها ويعبر عنها. فكان يقول إنه أنا شفت له لقاء يقول إنه كنت أبغاها تكون سيمبل
لأنه هذا الشخص سمبل. أكثر مشهد يعني شعرت فيه بإنسانيته لما زوجة توفى كانت تكلمها هنا قلنا واو، هنا كأنه كان في ستار حول الشخصية وفجأة انكشف. شفنا أنه شخص عاطفي، وفعلا هنا اللحظة يمكن يعني بشكل شخصي شفت أنه أهم لحظة بحياة فرانك من خلال الفيلم يمكن كان هذاك الاتصال. حتى كان متردد في كلامه، ما كان قاعد يتكلم بوضوح، وكان هو فرانك الحقيقي، ما كان فرانك الحقيقي. كان وأداء دينيرو، أداءه اللي طول الفيلم هو الصامت الثابت إيقاعيا، وبالمقابل تشوف جيمي هوب أو باتشينو أداءه الناري. ففي توازن أداء بينهم، وغير المعتاد جو باشي في شخصية راسل. صحيح. بس في الفيلم هذا تشوف لا الحكيم الهادي اللي يخطط مخيف. يعني في شيء ترى مو سهل سواه، سواء كانت ككتابة سيناريو للشخصية وبناء وحتى كإخراج، أنه ما طلعنا وشفنا مشهد وهو يهدد أو يسوي جريمة أو شيء عشان تخافه، ومع ذلك أنت تخاف منه طول الفيلم وتصدق أي شيء يقوله. فعلا أي تهديد أي نظرة. صحيح، كان هدوءه مخيف فعلا، يعني يعطي الشعور والشخصية، ثقل الشخصية بهدوءه غير ما تعودنا عليه بأفلام من قبل. مو سهل ترى هذا انك توصل الانطباع هذا على الشخصية. اساسا يعني هذه من الاشياء اللي تحسب لهذا الفيلم صراحه، ان احنا رجعنا شفنا جو بيشي من جديد وشفناه بشكل مختلف. وسكورسيزي هذه لعبته اصلا، يعني لو تابع افلامه السابقه لعبته في الحوار كيف يلعب في ايقاع الاداء. والاداء غير في لاير تحت اللي هو الاديتنج او المونتاج، نبضات وايقاع الاداء. يعني في المونتاج يصير خفيف بعض الأحيان، بس في الأداء يرتفع. حتى النكت والأشياء الظريفة اللي مرت، حوار السمكة اللي بالسيارة، ايش رايكم فيه؟ أنا ضحك صراحة. هو العبقرية أنك تأخذ شيء بديهي قد أنه يعني ممكن أن أنت تتغافل لو كنت قاعد تكتب نص، تمسكه وتخلي هذول الممثلين يأدونه وتستمتع فيه. والسبب هو أنه الكيمستري والهارموني اللي موجودة بين الممثلين، وفعلا شيء أحيانا تطول وأنت تشوفه وما تمل منه. والسحر هو أن التناغم والمعرفة اللي بينهم خارج الكاميرا السنوات الطويلة ظهرت في المشهد. تشوف أن المخرج مع الوقت يصير يبذل الجهد في القصة، ما يبذل الجهد في بناء العلاقات ومحاولة الفهم بينه وبين فريق العمل، لأن فريق العمل خلاص بنى بينهم التحدي يصير كل طاقتهم في الفيلم، كيف نصنع الفيلم أكثر، كيف نحل مشاكل القصة الدرامية، كيف نصنع المشهد. فهذا التركيز الكبير هو اللي يوريك أن بعض المخرجين اللي يشتغلون مع نفس فريق العمل الكرياتيف كل ما صنعوا أفلام أكثر مع بعض كل ما زادت جودة الفيلم، لأن التركيز يكون أكثر في الفيلم. في شيء يعني مضحك في الفيلم أو ساخر، علاقة الشخصيات اللي هم أصلا في موقف قوة دائما، يعني يتحاربون على القوة، يتحاربون على النفوذ، خلينا نقول يصير فيه كذا إحساس طفولي بينهم، إحساس عناد ولازم تعتذر لي. عرفت؟ يعني كل هذا البناء وكل هذا الدراما في الأخير والله أنت اعتذر ولا أنا بعتذر، ومن بيعتذر، وبعدين كلها تصير مشهد كامل عن الاعتذار وضحك، يصير كذا مضحك. يعني الحس الساخر عند سكورسيزي جميل جدا، وكيف يعني يطلع أداء كوميدي من ناس ما تشوفهم في الكوميديا كثير، مع أنه الفيلم درامي. فعلا يعني شخصية فرانك في آخر الفيلم لما وصل إلى آخر حياته فعليا يعني خليك تفكر، هل هو كان ضحية الحرب اللي عاشها في بداية حياته وجعلت منها شخص عنيف؟ هل هو قام هذا الشيء من رغبته، ولا هو كان صنيع الحرب اللي هو ما كان له خيار فيها، أو صنيع الظروف اللي مر فيها؟ يعني هذه الظروف اللي مر فيها الكبيرة، لو مر فيها أي واحد إيش بيسوي؟ صعب. هنا في جمال برضو بالفيلم هذا بحد ذاته وبكثير من أفلام الجريمة العظيمة، أنه هي تطرح لك الجريمة وتصورها لك بكل تفاصيلها وتخليك تتعاطف حتى مع الشرير، بس بنفس الوقت ما تمجد لك الجريمة. ترى مو سهل. من السهل جدا أنك تورينا كل الجماليات والأكشن والوناسة اللي هناك، بس بالأخير أنت قاعد تمجدها. ترى برضو خطاب هذا ممكن يكون يعني نهاية الفيلم حزينة جدا، يعني أنك تشوف الشخصية من بداياتها وبداية تطور الشخصية وبداية تطور العالم اللي معاه ونفوذه، وبعدين تشوفه في وحدانيته، الناس تخلوا عنه مكسور، ما عاد الباب يبغى يتسكر الحالة قاعد، والواقع تغير، الناس ما عاد تعرف أصلا من هو جيمي هوفا يعني هذا شيء محزن، وإنه طول في الحزن. ترى عادة ما يطول الحزن الأخير. هي هذه أنا أعتقد أن اللعبة الحلوة أن الامتداد هذه الفترة ما يحس فيها إلا شخص اقترب من هذا العمر، إن
إيش يحصل في هذه الفترة من عمرك لما تحس إن الناس اللي تعرفهم بدأوا يتساقطون؟ صحيح. إنك أنت تحاول إنك في علاقات عندك، ما خاصة إنه مثلا البنت تمثل الضمير في كثير من الحالات، إنك أنت هذا الضمير اللي هو لأنه دائما نشوف نظرتها له في حالات كثيرة واستمرت على مدى الفيلم، ثم بعد ذلك طبعا في الآخر لما هي رافضة أن هي تتعامل معاه نهائي، وبعدين آخرتها لما يقول لك خلي الباب مفتوح، يعني كأنه ما زال مكسور إنه إيه، وإنه دائما الشخص يعني كون إنه ما يسكر الباب، إما هو يستنى شيء، عنده أمل في شيء، وصار يتكلم كثير بعد، يعني في الفيلم كله دائما هو الصامت، في الأخير صار يبغى الناس يتكلم، يسألهم، يسولف معهم. لا كريسمس جاء طيب فكان يحزن شوية. أنا بعد الفيلم ترى كلمت أبوي على طول، لأنه كذا أحس اللي السلام عليكم، صرت بار زيادة على اللزوم، حتى هو استغرب ليش فيك قاعد تتكلم معايا كثير. والله شفت شيء مرة حلو، بس سكورسيزي بياخذ أجر عني. بس ما تحسون أن الموت كان ثيمة في الفيلم واضحة من حتى كل واحد طريقة موته؟ يعني لما كانت نوع من stressing the point of death، ولأن هذا الشيء اللي أصبح يتهيأ لي يشغل بال بطل الفيلم في آخر حياته، من اقتراب الموت والعمر. العمر نفسه كان أصلاً عنصر شر في الفيلم، إنه قاعد يعني يمحي الناس لين الأخير، لين تشوف تأثير العمر أصلاً في الشخصيات. من مجد، من قوة ما تقدر تغلب الزمن. حتى الكولرز قاعدة تتغير من مرحلة لمرحلة لين توصل لمرحلة إنها تفيتس أوت كذا، تبدأ تصير باهتة، تبدأ تصير يعني تحس إنه كذا كأنها راحت منها الحياة. المشاهد الأولى من الفيلم أول ما التقى مثلا راس مع فرانك، تشوف إنه المكان كان دافئ، الألوان مفعمة بالحياة، الموسيقى في الباك جراوند تبدأ تسمعها أكثر. كل ما تقدمت في الفيلم، الأفلام بالذات في الجزء الأخير، الأفلام صارت باهدة وكأنما الحياة تم سحبها من شخصية فرانك. الموسيقى ما تشوفها في نهاية الفيلم أكثر، تشوف الكات والبيسنج صار أبطأ، وكأنما أن الحياة صارت أكثر صعوبة وأكثر، وسحبت منها كلها، صارت ثقيلة جدا. أيضا أن الأداء الممثلين يكون بهذه الجودة، هو أن طريقة استخدام الدي ايجينج ما كانت الطريقة التقليدية اللي يحطون اللي هي الكور أو يسمونها التنس بوز على الوجه، اللي هي نوعا ما تعيق أي ممثل أو تشكل تحدي له. مارتن سكورسيزي كان مصر أنه الاستخدام للتقنية هذه يكون بشكل ما يعيق أداء الممثل، فلذلك استخدموا أنها تكون الماركرز تكون على شكل ميك اب وفقط تنشاف بالانفراريد. فلما توجه الكاميرا، عشان كذا استخدموا 3 كاميرات على كل ممثل، كاميرتين تراقب الانفراريد والكاميرا الأساسية هي اللي تصور. فهذا حرر الممثلين من أي قيود من ناحية تقنية أو مؤثرات البصرية، وأدائهم كان طبيعي جدا، وهذا انعكس علينا كمشاهدين، صار له دي ايجينج وإحنا ما قاعدين نحس بالموضوع أصلا، لأنه هو ما كان مرتبط بشيء المشاهد. تفاصيل كلها حقة البرودكشن، السيارات، وكيف كان في قصة للسيارات حاضرة في الفيلم، يعني السيارة اللي كان بيروح يفجر فيها المغسلة حقت الملابس، دخول السيارة، وقفة بعدين الكدلك اللي فضحته في الأخير، يعني مسكوه على كدلك. فالسيارات والأكل لها علاقة في الفيلم مرة غريب، السوتس اللي متفصلة، كمية التفاصيل، الوردروب كان مثير للاهتمام. إنه طبعا ما تقدر تصور أنت السيارات وهم يسوقون في ريل أكشن، فكلها تم تصويرها في الاستديو عشان تكون واقعية. 6 إلى 7 كاميرات تم تصويرها في البري برودكشن لكل الاتجاهات حتى السماء. فعشان انت بعدين لما تبغى تصور انعكاس السماء على الزجاج تقدر تضيفه. فعشان كذا كل مشاهد السيارات كانت واقعيه جدا. ودائما اللي يشوفونه في افلام سكورسيزي يتوقع يتعلقون بهذه التفاصيل، اللي انا اتذكر سوى هذا التفصيل في فيلم سابق، طيب كيف بيسويه الان؟ ويبدا يلعب باللانجوج هذه. جدا جميل. الفيلم كان مليء بالشخصيات، كل واحدة كان لها عمقها وتحدياتها الخاصة. بالنسبة لكم إيش كانت الشخصية المفضلة وليش؟ أنا بالنسبة لي بالمجمل روبرت دينيرو هو الممثل المفضل في الفيلم هذا. ما أقدر أقول أنه هو أفضل من الممثلين الآخرين الرئيسيين، لأنه كل ممثل قاعد يقود العمل وقاعد يعطي أداء يقود في القصة. برضو الانتقالات الزمنية اللي كانت في العمل وأدائهم في كل مرحلة عمرية ما كان سهل هالشيء هذا، وما كان سهل الأداء أنه يعكس المرحلة العمرية والزمنية اللي كان فيها، لدرجة المشاهد ما قاعد يحس أنه شخص كبير مثلا قاعد يؤدي في مرحلة عمرية ما هي مرحلته. الفيلم عطانا جرعة مرضية من الباتشينو الغاضب المتفجر في لحظة الخطابية والغضب وغيره. فيس
ابي اشوف الباتشينو بهذه الحاله صح. إيه. فاكثر شيء يعلق بذاكرتي صراحه، بس هدوء دينيرو مذهل. ترى مشاعر دينيرو كانت اغلب الفيلم فلات، ومع ذلك قاعد يحكي لك ندم، قاعد يحكي لك حيره، قاعد يحكي لك عدم تصالح، غضب في بعض الاحيان. انا عجبني صراحه، شوف هم بدون اختلاف كلهم يعني كانوا في رتم واحد، كل واحد شخصيته، بس كشخصيه بدون لو نطلع الممثل من الشخصيه وتكون الشخصيه لحالها، انا اشوف انه راسل اللي لعب دوره باتشي كان شخصيه لها حضورها، لها عمقها في القصه، فيعني واداء باتشي فيها كان كويس يعني، وعوده باتشي من الاعتزال لهالفيلم وتجمعوا معهم، وكيف انه يعني لعب الشخصيه بشكلها الهادي الحكيم، خاصة في اللحظات اللي كذا فيه هيبة، حتى وهو يعني ويتكلم تحس انه تخاف منه، وفي نفس الوقت هادي، فيفاجئك بشكل غريب. عن الباتشينو رائع وعظيم جدا، بس أعرف اني انا اقدر اشوفه كذا دائما، لكن بيشي كان مختلف تماما بصراحة. جسد شخصية جو بيشي، يعني جسد شخصية رئيس العصابة الهادئ البارد جدا، يربط خيوط ويربط الحياة وعنده كونكشنز اللي تحس ما يحتاج اوفر، اي تحس كل الناس تحت امره وبدون ما يحتاج انه يرفع صوته، من دون ما يحتاج حتى التهديد حقه كلمة واحدة. إضافة أنه الجميل في أداء جو بيشي أنه بالرغم من تعدده العمري كان محافظ على نفس الشخصية، يعني أنه هو هذا طبيعته اللي هو شخصية بافلينو. والفيلم فعلا كل ما تشوفه كل ما تكتشف جماليات جدا فيه. هذا خليني بس أسألك عبد الجليل، وش أفضل سين شفته بالفيلم؟ يمكن أفضل مشهد بالنسبة لي في الفيلم كله هو المشهد الأخير، الكلوزنج، اللي هي نهاية فرانك. طول الوقت أنا أشوف الفيلم كنت أبغى أشوف إنه كيف راح يقدر ينهي، لأن دائما نهاية الفيلم صعبة. فنهاية فرانك نتيجة خيارات حياته كلها تجمعت عليه في السنوات الأخيرة، فبالنسبة لي كان هذا أفضل. هو فيلم لحاله قصير، هذا الفيلم حق الوداعية. إيه. ودائما يسويها سكورسيزي في أفلامه، يعني تشوف أفلامه هي عبارة عن فيلم كبير جوة أفلام، يسوي القصة جوا القصة جوا القصة. نتكلم عن السينماتوجرافي. طيب يا جماعة، إيش رأيكم في السينماتوجرافي حق الفيلم؟ لأنه هذا يعني جانب آخر موجود معك كثيمز. إيش رأيك يا بدر؟ أنا بالنسبة لي شفت رسائل كثيرة بالفيلم هذه من خلال الصورة فقط، من خلال الألوان، الملابس، تغير درجات الكلر كوريكشن، حتى اختيار العدسات وطريقة تصوير المشاهد. يعني شخصية فرانك شخصية قاتل، فدائما كل شيء عنده محسوب. فتشوف أحيانا مشهد يجيك واسع، فرانك يقتل ويطلع بكل برود. صح. يعكس شخصيته، ما تشوف فيه كلوز اب، ما تشوف فيه حركة أكشن كبيرة. وهذا جزء برضو من أهمية المونتاج. المونتاج نلاحظ قبل مشهد القتل وبعد مشهد القتل ياخذ راحته، بس لحظة القتل كذا. محاكمة الباتشينو مع كان ولد أخت كينيدي، ناسي، بس إنه كان حس المواجهة بالعدسات، العدسة وايد والكاميرا قريبة والعكس نفس الشيء، فكان حضورهم كشخصيات كبيرة في الفيلم. البرودكشن ديزاين في الفيلم كان جدا مدروس وكان يعني منفذ بشكل جيد، إلى أن ما عندهم أي مشكلة أنهم يصورون بعدسات واسعة. في كثير من المشاهد في الفيلم كانت واسعة، وتطلع لك الشارع، تطلع لك المينا، ما كان في أي خوف من الموضوع، لأنه فعلا في كمية شغل كبيرة في البرودكشن ديزاين، وكان يبغى يعطيك على قولتهم هذا الإبك سكيل. خلونا الحين نروح القضية جدلية شوي، وكان سؤال يطرح بشكل كبير من السنوات قريبة، اللي هو أنه بدأ الجاب يتلاشى ما بين السينما والتلفزيون. هل بقيت ما زالت السينما هي دار العرض المهيبة، أو الوضع تغير الحين مع خدمات الستريمينج وغيره؟ تغير وسائل العرض وتغير التقنية على مدى السنوات ما راح يغير معنى السينما. أصبحت أنه من السهل أنك تشوف السينما في أي مكان، حتى على الأجهزة الحديثة اللي في يد كل واحد. الناس في السعودية من زمان تشاهد سينما ومن زمان تشوفها، فإحنا متعودين على أن إحنا نتلقى المحتوى السينمائي أو المحتوى الفني من وسائل غير دار العرض. هذا اللي يجعل منصة زي منصة نتفليكس مهمة جدا في عالم السينما، لأن منصة نتفليكس تستطيع أنها تمول المحتوى وفي نفس الوقت تضمن العرض. خاصة أن احنا في عصر الصورة وعصر الانفتاح الكامل على كل أشكال الإبداع البصري، وهذا أعتقد الجمال عصرنا الحالي الحين. يمكن هذه ميزة لنا احنا،
إنه نقدر إن إحنا تكون عندنا خيارات متعددة. يعني تعطيك برضو فرصة تكرارية المشاهدة أكثر من مرة. يعني أنا شفت 5 مرات. شفت 5 مرات. كنت بسألك السؤال يعني. وش أهم درس تعلمته من The Irishman كتجربة وكفيلم بحد ذاته؟ أعتقد هذا أهم درس من ناحية الفيلم ميكينج، إنه الاستامينا، الصبر. سكورسيزي 9 سنوات عشان يسوي الفيلم، وطوالة البال، يعني باله طويل جدا. يعني يعطيك إحساس بالإنجاز عالي جدا، لأنه شيء كنت تبغاه من زمان بس ما تخليته عنه. أنا بالنسبة لي أفلام التجديد صراحة وتجدد سكورسيزي، أفلامه يعني حتى يمكن أفلام العصابات تكررت كثير في أفلامه، بس في كل مرة يبهرك بشيء جديد، في كل مرة يبهرك إما بأداءات إما how to tell a story. الشغف اللي قاعد يقوده في كل مرة يحكي ممكن نفس الموضوع لكن بتجدد. علي والله يعني هو سكورسيزي قاعد يعلمنا علاقة الشخصيات، شيء كثير من الناس يمكن ينسونه، صناع الأفلام ينسونه، الكونفليكت، الدراما اللي هي أصلا نتيجة عن التضاد اللي بين الشخصيات، وهذا خلق دراما شالت الفيلم. هذا الشيء يعني أخذتها نوت على الجنب كذا كتبتها. أكبر درس تعلمته من هذا الفيلم أنه العمر مجرد رقم. في حالة اختيارك أنت أن تكون فعلا حياتك معطاءة ومخلصة لمهنتك وللشغف حقك، ما بيفرق عمرك. يعطيكم العافية، استمتعنا بالحوار الجميل. الله يعطيكم العافية يا جماعة، شرف. شكرا نتفليكس اللي جمعتنا. يس ما نشوف بعض، فشكرا. الله يعطيكم العافية.